السلام عليكم. كما كتعرفوا دابا راه بزاف يعني بزاف ديال الناس كيتكلموا على الكره في هذا سميتو، ومزيان حنا نتكلموا على الكره، وبزاف ديال الناس في فيسبوك كيتكلموا على الكره، ولا سيما سميتو رئيس الجامعة الملكية المغربية ديال الكره، ديال كرة القدم، ماشي ديال الرياضة، يعني ماشي وزير الرياضة، لأن أنا بعدا وزير الرياضة ما كنعرفوش، وزير الرياضة المغربي ما كنعرفوش، ولا وزيرات الرياضة ما كنعرفوش. donc هذه كنظن أننا مهم أن هذا الموضوع ديال الرياضة نكونوا فيه، نحاولوا شوية نقولوا داكشي اللي عندنا نقولوا فيه، لأنها كما كتعرفوا هاد الدراري اللي مشاو حتى ل demi-finale ديال كاس العالم سميتو في قطر، راه فيقنا يعني بالمعقول. En tout cas انايا وبزاف ديال الناس يعني فهمنا بزاف د الحويجات وفرحنا بزاف، يعني فرحنا الى يومنا هذا. راه الى يومنا هذا انا كنقلب على الماتش، يعني المغرب وسميتو وكندا، بغيت نشوفو من الاول حتى الاخر، بغيت يعني نشوف يعني البداية ديال المنتخب ديالنا، ولكن بغيت يعني deux fois 45 ساعه، يعني la mi-temps الاولى و la mi-temps الثانيه، وباقي ما لقيتوش. Bon، المهم غادي نلقاه. غير باش نقول لكم، لان بغيت نشوف هذوك الدراري اللي مبليسين، يعني اكار داكشي واش لاعبين ولا ما لاعبينش، ونشوف اللعب كيفاش يعني جا حتى يعني وصلنا فرنسا وسميتو وشوية دخنا، والله لا راه غير دخنا مع فرنسا، وما راه هذيك فرنسا راه كنا غادي نربحوها، كنا غادي en tout cas انايا كنت كنتمنى نربحوا فرنسا، ولكن يعني كنعرف باللي انها يعني صعيبة، يعني sur le plan psychologique، يعني في الناحية البسيكولوجيه غادي تكون، لان المغاربة غادي يقولوا هادو فرنسا هما اللي ربحوا 2018 سميتو 2018، هم اللي ربحوا 2018 وما خسروش الماتشات. Bon، في الناحية البسيكولوجيه يعني ربما كتاثر على اللعابه ديالنا، وهذا الشيء مهم بزاف. يعني بغيت نتكلم على هاد باش ما ننساش على هاد الناحية البسيكولوجيه ديال اللعابه وديال الانسان، يعني في en général راه مع فرنسا يعني physiquement كان شوية عندنا، باش ما نتجاوزوا يعني الحقائق ديالنا، كان عندنا شوية ال niveau، لان كان عندهم الهجوم، واحد السيد سميتو مبابي راه كيجري بزاف، كيجري بزاف، راه حتى شوية اشرف حكيمي كان عنده شوية يعني شوية ديال ال retard، هذه راه حقيقه، ولكن هذاك مبابي كان عليه شي جوج ولا ثلاثة يشدوه قبل ما تكون عنده الكره، قبل ما تكون عنده الكره. Donc في الناحية يعني ديال ال physique، ديال ال physique، يعني ديال يعني سميتو القوة بين اللاعبين، ممكن نديرو معاهم يعني على الاقل تعادل، ولكن في الناحية البسيكولوجيكيه، في الناحية sur le plan psychologique، في الناحية البسيكولوجيه الدراري يعني تقاسوا شويه، لان كيقولوا هذا فرنسا راه صافي حنا ربحنا، كنربحوا حتى اليوم، ايوا اليوم راه مع فرنسا غادي نطيحوا، وداك الشيء اللي طرا. ما خصهمش يقولوا هكا، كان عليهم يعني يخدموا البسيكولوجيه ديالهم، يقولوا حنا هاد فرنسا راه ممكن نهزموها، ممكن نهزموا فرنسا، ممكن نديروا معاهم التعادل، ممكن نديوهم حتى البيلانتيات ونجحوا. Bon، المهم راكم عرفتوا دابا اللي بغيت نقول. المهم هذه النقطة الاولى، وهي ان الناحية البسيكولوجيه ديال الانسان راه مهمة انها تخدم مزيان. راه ماشي شي واحد سبك وانت يا صافي غادي تنهار وغادي تنوض وغادي تسبو وتعايرو، ماشي شي واحد ضربك وحتى انت غادي تنوض تجيب ليه واحد سميتو الموس، ولا تجيب ليه واحد البالا وبغيت تضرب معاه، ولا تدفعو ودير ليه شي حاجه. لا، وسمعتي؟ لا. هذا شكون اللي كيتحكم في هذه الناحية كتسمى يعني la psychologie ديال الانسان. الانسان ماشي يعني المواقف ديال الاخر هو اللي غادي يجعلك انك تنهار، انك تكون يعني كتخبط وتكون دايخ دايخ في الاساليب. لا، هذه ما خصهاش تكون. واخا الانسان مثلا سبك، نتايا خصك sur le plan psychologique، يعني في الناحية البسيكولوجيه خصك. تشد الفرانات ديالك، ماشي هذاك سبك وانت يا صافي غادي تنهار، غادي تنوض، غادي تكون تالف، وتحت انت تسبو وتقول لي وقص لي العراضه ديالي والكرامة ديالي وحتى انا غادي ندير لك وتسبو تاعي. لا، هذا راه اسلوب خطا 100%. راه هاد الاساليب هما اللي فشلونا، لا مع البوليزاريو شوية ولا مع الجزائر ولا مع يعني حتى بيناتنا، يعني في الناحية ديال الاقتصاد ديالنا، في الناحية ديال مثلا ديال العدالة الاجتماعيه، غير العدالة الاجتماعية في بيناتنا، يعني ما بين 35 مليون مغربي. راه هذا المشكل ديال ال psychologique، هذا المشكل ديال ال psychologique راه كيلعبنا دور. دابا كنتمنى كانك فهمتيني مزيان. donc هاد النقطة ديال البسيكولوجيا راه مزيان الانسان يتحكم فيها. خص الانسان يتحكم في الناحية البسيكولوجيه ديالو. ماشي دابا غادي نلعبوا مع فرنسا صافي غادي نقولوا او صافي حنا دابا في ال demi-finale راه ربحنا، كنربحوا حتى اليوم، راه مع فرنسا غادي نطيحوا. راه ما خصهاش هذه الكلمه، ما خصهاش تقال، ما خصهاش تكون في العقل. خص يكون هناك واحد الميزان ما بين اللعابه، خص يكون هناك واحد النوع ديال الثقة في النفس. ولكن الثقة في النفس راه ما في هذا الدور ديالنا مع فرنسا ما كتكفيش، لان كان عندنا بزاف الدراري les blessés، كان عندنا بزاف ديال les blessés. كان عندنا بلا ما نقول لكم اكرد وداك الشيء، كانوا عندهم les blessures، مبليسيين، يعني سمعتيني. ولكن ماشي غادي نلعبوا مع فرنسا نقولوا صافي حنا كنربحوا حتى وصلنا demi-finale وصافي غادي نخسروا، الا كاع خسرنا راه لا لا، ما كانش عليناش نفكروا هكا. كان علينا نقولوا ان فرنسا غادي نهزموها، على الاقل غادي نديروا، ممكن نهزموها، على الاقل غادي نديروا معاها التعادل. ولكن خص يكون عندنا واحد l'organisation، واحد النظام، خصنا ننظموا الدفاع والوسط والهجوم ديالنا. وهذا الشيء راه هاد sur le plan psychologique خصو يتخدم. كان علينا نتخدموا هاد sur le plan psychologique، ولا سيما شي دراري كنشوفهم مثلا بحال هذاك بحال بوفال، كنشوفوا مع فرنسا شوية يعني بحال الا كيحس راسو انه ما عندوش ال niveau. هذا راه خطا، هذا خطا. خص الانسان، بوفال عنده هذاك المهارات ديالو اللي عنده ما عندش فرنسا. قولوا لي شنو هو ذاك الدري اللي عندهم فرنسا، فهمتي؟ يعني في l'équipe nationale ديال فرنسا، مع كل احترامات الناس ديال فرنسا، كما كتعرفوا راه ما عندنا حتى شي مشكل مع فرنسا. قول لي شنو هو ذاك اللاعب اللي عند فرنسا بحال بوفال كيعرف يلعب بحال؟ ما كاينش، راه ما كاينش. وغير دابا بوفال تقاس شوية sur le plan psychologique، يعني هاد la psychologie ديال اللعابه راه خص تقرا مزيان، تقري مزيان اللعابه ديالنا. bon، دابا النقطة الاولى تكلمنا عليها ديال la psychologie، يعني ماشي شي واحد ناض مثلا ضرب لك ولدك في الحومه حتى انت غادي تمشي غادي تضرب ليه ولده. لا، يعني انت باقي ما فهمتيش بان la psychologie خصك تحكم فيها. ماشي هذاك سبك انت تنوض تسب، ماشي هذاك مثلا ضرب ليك خوك حتى انت غادي تنوض وغادي تكون دايخ بحال الا شرب البيره، تكون دايخ وتالف وكتضرب وبغيتي تضربو وتمشي عنده. لا، الانسان راه مزيان يتشد في الاعصاب ديالو ويمشي يحاور مع الناس ويشوف ويكون organisé، يكون انسان يكون organisé، يعني يكون عنده واحد النظام عقلاني، واحد النظام ديال النفس، باش ما تمشيش، يعني ما تزيدش يعني التراكم، يعني المشاكل على المشاكل على المشاكل. donc هذه كتسمى la psychologie ديال الانسان. خص تكون عندك واحد la psychologie مزيانه، ماشي الاخرين داروا لك شي حاجة انت هذاك الشيء غادي تاثر فيك وغادي يدوخوك. راه نفس الشيء في الكره، ماشي حنا غادي نتلاقاو في فرنسا وصافي غادي نقولوا ايوا فرنسا وما ادراك بفرنسا، راه en plus هاد الرئيس ديالهم راه ماكرون جا، راه جاي، او هذا الشيء غادي يربحونا، يعني صعيب غادي نربحوهم. لا، هذا راه فكرة خاطئه. خصك كنا نلعبو كما كنا كنلعبو، يعني بالنظام، وراه كان علينا كنا يعني نهزموا فرنسا ولا على الاقل نديرو معاهم التعادل. دابا كنتمنى كان سمعتي هذا المشكل ديال la psychologie. خصك تكون عندك la psychologie مزيانه وتحكم في la psychologie ديالك. النقطة الاولى. النقطة الثانية وهو التيرانات. كتعرفوا دابا ان كنتكلموا على الافريقيا، سميتو الكاس افريقيا، كاس العالم، راه ما عندناش اخوتي التيرانات مزيانين للكاس الافريقيا. دابا كتشوفوا هاد ال terrain، هذا ال terrain سميتو راموس سانشيز بيزخوان، فهمتي، ديال اشبيليا، هذا ديال سيفي. كتعرفوا شنو هي السيفي؟ اشبيليا السيفي، السيفي راه حدا طنجه، راه غير طلع شوية تماك واحد الدرون وراه تمشي واحد شوية تماك راه تبان لك، ربما شوية تبان لك يعني Séville راه ماشي بعيدة على المغرب مع طنجه. Séville اشبيليا Séville ماشي بعيدة على المغرب. هذا راه ال terrain ديال الناس Séville. كنذكركم بان هاد Séville، الناس ديال Séville ما عندهمش البترول، ما عندهمش الغاز، باش حنا ما نتركزوش على الجزائر عندها الغاز وحنايا ما عندنا صافي. لا، حتى راه حتى حنا البرتغال ما عندهمش البترول ما عندهمش الغاز، واسبانيا ما عندهمش البترول ما عندهمش الغاز، وكيديروا احسن منا في بزاف ديال سميتو، بزاف ديال يعني في بزاف ديال les domaines، بزاف ديال les domaines. سمعتيني؟ فهمتيني؟ فهمتي؟ هذا دابا راه ستاد ديالهم كيفاش كتشوفوا. الا بغينا نقولوها premier étage، deuxième étage، غادي نقربوا شوية نمشيو باش نشوفوا. ها هو، هذا هو ال terrain ديال اشبيليا، كتشوفوا premier étage، deuxième étage، ولا ربما ثلاثة étages كاع. هذا راه ما كنقول لكمش هذا من احسن التيرانات، ولكن احسن من ديالنا. هذا الا يعامر شوف كيفاش كيولي، والا يعامر شوية شوفوا كيفاش كيولي. ها واحد l'étage، ها جوج ايطاجات، فهمتي؟ وهاد الناس، ودابا كنتمناو ان حنايا في المغرب كنتمناو دابا راه ما يمكن ليناش نتكلموا على كاس افريقيا، كاس العالم. حنايا ما بغيناش نتقعدوا ونصوب، مازال عندنا التيرانات ديال التسعينات وديال les années 2000. راه لا يعقل ان اليوم 2022 وما عندناش حتى شي terrain تقريبا يكون مسدود. راه بغينا التيرانات يكونوا مسدودين. راه ماشي معقول ان ال terrain ديال سميتو، راه واحد المرة راه دزت حداه، يعني حدا ال terrain، دزنا حدا ال terrain وكنشوف فيه ودائما بحال بان ليا ماشي دابا، هادي شي عامين وقيله، شي عامين 2019 تقريبا، كاع 3 سنين هكا، 2019 هكا، راه دزنا حداه يعني فهمتي. راه شفنا ال terrain راه تقريبا راه هو في نفس الحالة تقريبا، نفس الحاله. والناس كيقولوا الاشغال تقدمت ما تقدمت. انا كنتعجب، راه لا يعقل ان ال terrain ديال طنجه باقي ما محركش بالمعقول. راه لا يعقل. راه دابا راه بواحد شوية راه غادي نطلبوا اللجنه، راه غادي نطلبوا شي لجنة تكون indépendante، يعني مستقله، تمشي تشوف هذوك، دير واحد تماك واحد l'inspection تماك. حنايا مالنا حنايا؟ الناس دير تماك l'inspection، تشوف les travaux، تشوف شكون اللي شاد ال terrain، هذوك الناس الشركات اللي شادين ال terrain علاش دابا عندهم ال retard؟ علاش دابا عندهم؟ واش دابا السنوات على السنوات؟ واش دابا بغيتو نمشيو على 10 سنين باش ال terrain باش ما ندوروا ليه جوج البودرات وشوية الضلا وشوية الحديد؟ راه غير مقبول، غير مقبول. وانا انا تنقول الناس ديال طنجه، لان الناس ديال طنجه يعني الناس ديال طنجه كيخلصوا الضرائب ديالهم، وهناك الصندوق ديال الدولة ديال طنجه وديال الكره ديال طنجه، انه راه من حقهم يمشيو لهذا ال terrain ديال طنجه ويسولوا المدير ديال الاشغال ويقولوا لي علاش مثلا علاش هذا ال retard ديال الاشغال؟ علاش هذا ال retard؟ شنو هو المشكل؟ واش المشكل في الحديد؟ واش المشكل في الميكا؟ واش المشكل في ال salaire ديال الخدامه؟ واش المشكل في المهندسين؟ اش هو المشكل؟ راه من حسب الدستور المغربي ديال 2011 راه من حق المدير الاشغال والمدير ديال ال terrain يقول لكم المشكل ديال ال terrain، لان هذاك ال terrain راه ما كيتخلصش بالفلوس ديال هذاك المدير بالجيب ديالو، ولا بالفلوس ديال باه، ولا بالفلوس ديال باك انت اللي كتسمع هذا الفيديو، ولا غير بالفلوس ديال با انايا اللي كندير هذا الفيديو. راه هذا ال terrain راه كيتبنى بالفلوس ديال المجتمع المغربي، بالصندوق ديال الدوله. سمعتوا؟ المجتمع المغربي ووزارة الرياضه، كتعرفوا راه ماشي انسان واحد اللي خصو يتحكم في ال terrain. راه هذا راه مشروع ديال المجتمع الطنجاوي والمجتمع ديال المغربي، لان حنا هاد ال terrain غادي ينفعونا في كاس افريقيا وكاس العالم وسميتو كاس اللي بغيتي. سمعتي؟ donc دابا راه ما فيهاش العيب الا تمشيو تشوف الناس ديال طنجه يمشيو يشوفوا، يقول لهم علاش الاشغال ما متقدماش؟ علاش عندنا هذا ال retard؟ شنو هو المشكل؟ فهمتي؟ راه من حقك تمشي، من حقك يعني باحترام ويعني بكل احترام مع المسؤولين وتكلم معاهم، راه ما فيها حتى شي مشكل. سمعتي؟ لان هذا الشيء، هاد التيرانات وهذا المشكل ديال سميتو ديال الرياضه، راه c'est une affaire de tout le monde. راه هذه راه مسالة ديال المجتمع المغربي ككل، راه قضية ديال جميع المغاربه. donc دابا هانتوما كتشوفوا. donc كنتمناو ان هاد التيرانات شوية يجريو شوية. واش دابا حنايا شحال هادي هذاك ديال طنجه، شحال هادي يلاه داروا جوج بودرات، يلاه ركبوا واحد البودره لهي، البودره لهي، واحد ال panneau تما. واش هذاك الشيء راه ماشي، هذاك الشيء راه ماشي خدمه. راه هذوك الشركات اللي شادين ال terrain اللي عندهم المشكل، وراه من حقك انك تكمل معاهم وتجيب شركات اخرى الا ما بغاوش يخدموا، الا مثلا فيهم الفساد، مثلا فيهم يعني هذاك باك صاحبي نجيب هذا ما نجيب هذا. راه من حق اللجنة تقول هذا الشيء وتمشي توضح للناس ويمشيو في حالهم. انا ما كنقولش كاين هذا الشيء، كنقول الا كاين هذا الشيء، الا كان كما كتعرفوا في اينما كان الفلوس، سواء في ال terrain ديال المغرب ولا في ديال الانجليز ولا في ديال البرازيل ولا في ديال، راه ممكن تكون هناك فساد ديال شي ناس، ماشي كل الناس، شي ناس، يعني ممكن يكون داكشي، وداك الشيء راه كيعطل لك الاشغال. وحنا كاس افريقيا جاي، كاس العالم جاي، وحنا راه وصلنا demi-finale ومازال غادي نتخبطوا في هذا الشيء. راه غير مقبول، غير مقبول هذا الشيء، ما نقبلوش هذا الشيء، غير مقبول. وكنتمناو من الناس يعني المسؤولين انهم يشوفوا هذا الشيء. راه normalement راه ال terrain ديال طنجه راه déjà راه كبير وتقريبا يتسد، قريب يتسد. دابا هذا راه مهم الا تسمع لي. وكنتمنى كما كتعرفوا راه عندنا ال terrain في الدار البيضاء وال terrain في الرباط، راه دائما نفس ال terrain من التسعينات، وهذا غير مقبول، غير مقبول. راه كما كتشوفوا هذا راه ماشي عاصمه، هذا راه اشبيليه. هذا ال terrain اللي كتشوفوا ديال اشبيليه. راه كنتمنى ال terrain ديال الدار البيضاء دائما عنده غير نفس الوجه اللي عند ال terrain ديال الدار البيضاء، هذاك ال terrain اللي كيلعبوا فيه الوداد والرجاء. هذا راه غير مقبول، خصو يتسد، ماشي يتسد، يكون كبير، يطلع للفوق، يطلع للفوق ويكون couvert شويه، فهمتي، يكون عنده deuxième étage. وهاد الشركة الا ما كتعرف ديرها تمشي في حالها ونجيبوا شي شركة مزيانه، شي شركة اخرى. شكون اش من دابا هذوك الشركات اللي بناو باريس سان جيرمان، اللي بناو ال terrain ديال مارسيليا، اللي بناو ال terrain ديال برشلونه، ديال مدريد، هاد ال terrain، الشركات اللي بنات هاد ال terrain ديال اشبيليا، ديال سيفي، فهمتي، هذوك ال terrain، الناس اللي بناو ال terrain ديال قطر، الشركات، نجيبوا هذوك الشركات، نجيبوا هاد الشركات، نجيبوا هذيك الشركات. الا هاد الشركات ما بغات. ال terrain ديال الدار البيضاء راه لا يعقل ان 2022 23 باقي عندنا نفس ال terrain ديال التسعينات، راه لا يعقل. البشر كيكثر، وخصكم تشوفوا الناس الدار البيضاء راه كينتشروا بالزربه، يعني تبارك الله راه هما راه كثار، فهمتي. و donc راه لا يعقل ان مازال حاصلين ومحاصرين في واحد ال terrain صغير هكا. خصنا نكبروا هذاك ال terrain ديال الدار البيضاء، خصو يكبر. راه ما يمكنناش نتقدموا لكاس افريقيا، كاس العالم، الا هذا الشيء ما نخدموش اصاحبي. راه ماشي بالشفوي غادي نديروا كاس افريقيا وكاس وراه ولا كاس العالم. وراه الا كاع درنا كاس افريقيا راه غادي يبان باللي ضعيف داك الشيء، لان ما عندناش التيرانات اللي خصو يكون عندنا. راه ممكن نديرو terrain. من اليوم خصنا نوضو نخدمو. راه عوض ان الشركة وحده ولا جوج يخدموا، راه خص 4 6 8 10 12 شركة خصها تشد ال terrain وتخدم، وخص تطلع لينا ال terrain، تطلع لينا ديال الدار البيضاء. بغينا على الاقل يكون هكا، على الاقل au minimum، au minimum على الاقل يكون هكا deuxième étage. الا نسميو هذا étage، étage واحد، étage جوج، يعني normalement هذا bon فهمتوني، ماشي rez-de-chaussée، ماشي étage واحد، نسميوه حنايا étage واحد، étage جوج. normalement هذا خصو يدور لهاد الجهه، يكورفي، يكوربي، يكون la courbe، فهمتي، يدو يكون داير شوية ديال الدار البيضاء. بغينا جوج étages اصاحبي، جوج étages، وديال الرباط جوج étages. ماشي معقول ان ال terrain ديال فاس ما صغير ومضيق، ال terrain ديال اكادير غير مقبول انه ما مبنيش وخص يكون عنده deux étages، يمشي يتسد صاحبي. راه الفلوس، الجامعة الملكية المغربية عندها الفلوس. راه الكاس العالم ديال 2000 سميتو ديال demi-finale ديال l'équipe nationale ديال المغرب، راه شحال تخلصنا فيه؟ شي شحال، شي 20 مليون اورو ولا 25 مليون اورو. راه كاينين الفلوس باش نبنيو التيرانات ديالنا. وهاد الناس اللي كيتفرجوا في التيرانات، راه الجامعة الملكية المغربية راه كتدخل الفلوس في هاد الناس. راه ما عرفت واش هي ولا، المهم الناس، المدينة اللي عندها ال terrain، هاد ال terrain مثلا اللي هو ديال الدار البيضاء، راه المسؤول ديال المسؤولين ديال هاد الاسماء ال terrain، يعني le maire، نقولوا الناس اللي كيسيروا المدينة ديال الدار البيضاء، راه كيدخلوا الفلوس من هاد التيكيتا ديال هاد الناس اللي كيدخلوا. راه خصهم يديروا لنا ال terrain مزيان، ال terrain ديال الدار البيضاء، ديال اكادير. راه ماشي معقول، خصو يكون كبير اصاحبي. وراه خصو يكون كبير، راه ما تسناوش حتى يبقى عامين الكاس افريقيا ولا الكاس العالم وعاد تنوضوا في فيسبوك وفي يوتيوب بغينا نديروا كاس العالم. باش غادي دير كاس العالم؟ انت الضحك علينا، ما نديروش كاس العالم، خلي كاس العالم يمشي عند الناس اللي قادين عليه، فهمتي؟ حنا الا ما قديش عليه راه من اليوم خصكم تنوضوا وتبنيو التيرانات ديالكم. راه صاحبي تنوضوا، راه ال terrain ديال فاس وديال مكناس على غير ماشي مقبول اننا ما عندناش ال terrain في مكناس يكون مزيان، وال terrain ديال فاس ما باينش صغير وما مقبولش، ما مقبولش. راه بغينا ال terrain في الرباط، وبغينا ال terrain في المحمديه، بغينا في بركان. شفت واحد ال terrain في بركان، هذاك ال terrain دائما اللي عندنا في بركان دائما داك اللي مسبوغ بالحمر، وخصو يكبر بشوية بشويه، خصو يكبر اصاحبي. واش كتعرف دابا كتسمعوا شوية التطور، l'innovation شويه، le progrès، la progression، يعني le progrès يعني النجاح بشوية بشويه. راه داك ال terrain ديال بركان ما خصوش يكون فيه هذوك دائما 9 ديال الكراسة، راه خصو نزيدو كل عام، خصو نزيدو 10 الكراسة مثلا، كل عام خص يتزايد الكرسي، كل عام خصنا نديرو واحد la façade، واحد ال côté، هاد ال côté العام، ال côté العام، وخص يتبناو التيرانات، خص يتبناو التيرانات بالصحة صاحبي، ماشي كل عام نديرو يلاه زدنا واحد البودره وواحد ال poteau الابيض وصبغناه بالصباغه البيضاء او درنا واحد ال projecteur ديال الضو. هذه راه ماشي خدمه، هذه راه الخدمة ديال بوركينا فاسو ولا الخدمة ديال باماكو، هذه راه غير مقبوله. وخص كل سنة خص هنايا من هنا حتى لهنا، خص المغاربة يتقدموا بالاشغال من هنا حتى لهنا على الاقل كل عام، كل عام خص ال terrain يزيد للقدام. الا بغيتو يعني نكونوا محترمين امام الكاس الافريقيا وكاس العالم، خصنا نخدموا صاحبي، خصنا نخدموا ونقدموا الخدمه، ماشي نتسناو حتى بقى لينا السيمانة للكاس الافريقيا وكاع الناس خارجين التلفازه وتنظم ما تنظمش وسميتو. هذا الشيء راه غير مقبول، هذه العقلية ماشي مقبولة وما خداماش لصالحنا. دابا راكم فهمتوا، راه النقطة الاولى الانسان راه مزيان يتحكم في la psychologie ديالو، راه ماشي حنا غادي نلعبوا مع البرازيل صافي نكونوا صافي كنكونوا تالفين شي كيجري من هكاك، لا، خص الانسان خص تكون عندنا واحد سميتو واحد النظام اللي هو النظام بحال هذاك النظام اللي عندنا مع كرواتيا في الماتش الاول. النظام ما يدوزوش نماركاو ليهم، حنا ندوزو عندهم ونماركاو ليهم، هما ما يدوزوش عندنا. ماشي نقولوا هما راه كيديروا كاس العالم وصافي غادي نخسروا، لا، هادشي هذا الاسلوب راه ماشي مزيان. والنقطة الثانية في هذا الفيديو هو التيرانات ديال المجتمع المغربي راه عيانين، التيرانات ديالنا راه ماشي هادشي اللي كنستحقوا حسن من هادشي. وكنذكركم بواحد الحاجة، ان مدينة العيون راه خصها terrain، مدينة العيون ومدينة الداخلة راه على الاقل مدينة العيون راه الا بغيتو ديروا واحد l'équilibre ما بين الغرب، يعني ما بين الشمال والجنوب ديالنا، راه خص يكون هناك terrain في العيون و terrain في الداخلة. راه اليوم خص يتبنى البناء ديالو، وخصكم تساهموا في الفريق ديال مدينة العيون والفريق ديال مدينة الداخلة قبل ما يدخلوا لكم الناس ديال البوليزارو والناس ديال شي ناس مسؤولين، ما كنقول الشعب الجزائري، شي ناس مسؤولين في الجزائر قبل ما يدخلوا لكم يديروا لكم الشيطانية. راه غادي راه déjà راه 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 ناويها، كانوا ناويينها d'une manière ou d'une autre، فهمتي؟ راه كانوا déjà راه كانوا جايين لكم بواحد الزاوية جاب الله، فهمتي؟ كان القجع في المسؤولية. راه واش سمعتي ولا ما سمعتيش؟ راه دابا الفريق ديال العيون والفريق ديال الداخلة راه خصك تساهم وتهضر، هضر فسميتو في المدينة ديالك مع الدراري، مع الفاميله، مع مول الحانوت، هضر مع الفاميله ديالك، مع الحمام الا تمشي تجيب الخبز، الا تمشي تقدا، هضر مع مول الحانوت، دوز ليه الفكرة، قول ليه العيون العيون العيون، هرس ليه راسو بالعيون، هضر على العيون ديالك وديال الداخلة قبل ما يهضر عليها العمامره في الامم المتحدة وعند الشينوا وعند جنوب افريقيا. هضر على العيون ديالك وعلى الداخلة، قول لهم راه خصنا ال terrain في العيون وخصنا ال terrain في الداخلة وخصنا الفريق ديال العيون والفريق ديال الداخلة، وبغيناهم يلعبوا بيناتهم. خصكم تعاونوا هاد الفرق باش يكون عندهم فرقه ومدرب، باش البوليزاريو والجزائر ما تلقاش فين تدخل، باش ما ديرش ليك البساله تماك، راه غادي دير لك البساله. راه فين ما نتايا ضعيف غادي يدخل لك النظام الجزائري، لان راه déjà راه ناويين يدخلوا لك البوليزاريو الاتحاد الافريقي دابا. واش سمعتي ولا ما سمعتيش؟ فهمتي؟ donc دابا واحد الفرقة ديال العيون واحد الفرقة ديال الداخلة، وبغيناها سميتو تلعب في طنجه وفي وجده وسميتو. وفاس، وتلعب يعني مع الناس اكادير، وتلعب مع المحمديه، وتلعب في البطولات. هذا الشيء راه خصكم تدفعوا بهذه الفكرة هذه، خص هذا الشيء يتحقق، هذا الشيء خصو يتحقق. والجزائر الا بغات هي دير فريق البوليزاريو تماك ديال تندوف راه من حقها ديرها مزيان، وهو تدخلوا في الشان، ها هو عندهم يديروا تماك الفريق ديال البوليزاريو ولكن ديال تندوف، فهمتيني، ديال تندوف يلعب تماك في الجزائر، وما عندنا حتى شي مشكل، هذاك شغلهم، سمعتيه.